واش الدراري والدريات، معكم خوكم صلاح ورجعت لكم فيديو جديد. الفيديو اليوم غيكون ثاني ايبيزود من ستوري تايم. بغات تكون اخوتي قصه واعره. ما تنساش جيم وسبسكرايب لاشين اخويا، وتفعل زر الجرس لك كنتي اول مره كتفرج في لاشين. وبلا ما نطول عليكم بزاف نخليكم مورلان برودكشن. دي بي كوبر هو الاسم المستعار ديال رجل عزات المخابرات الامريكيه على التعرف على الهويه ديالو، ولا انها تقدر تشدو. شنو دار باش بدات تتقلب على المخابرات؟ هنا غاش بدا القصه ديالنا. في العشيه ديال عيد الشكر، وبالضبط في 24 نوفمبر 1971 في مطار بورتلاند الدولي بواشنطن في الولايات المتحده الامريكيه، تعرض راجل في الاربعينيات هاز حقيبه كحله من منصه طيران خطوط نورث ويست، وعرف راسو بانه دان كوبر، وشرى تذكره الذهاب على الرحله رقم 305 اللي المده ديالها 30 دقيقه والمتوجهه لسياتل. ركب كوبر في الطائره اللي هي بوينغ 727، استقر في المقعد 10 سي في الاخر ديال المقصوره في الطائره، وبالضبط حدا المضيفه. دي بي كوبر على حساب الوصف ديال المضيفه كان راجل هادئ في الاربعينيات ديال العمر، لابس بدله كحله وربطه عنق ايضا كحله وقميجه بيضاء، يعني صفات رجال الاعمال. طالقت الرحله رقم 305 في الموعد المحدد ليها اللي هو 52 دقيقه. وبعد وقت قصير من اقلاع الطائره دار نحو المضيفه وعطاها مضيفه واللي سميتها فلورنس شافيز. ما اهتمتش في الاول، حابها مذكره فيها رقم الهاتف اللي تعودت على ان الرجال يعطوها لها في الطياره، ولكن لا، دي بي كوبر كان مخطط لحاجه اخرى. دار بشويه لجيش فلورنس واللي هي المضيفه وقال لها وبصوت بارد: من الاحسن انك تقراي المذكره، راه هاز معايا قنبله. في هذه اللحظه المضيفه تصدمات وجبدت المذكره بالزربه وحلتها وقراتها، ولقات فيها نفس الكلام اللي قال لها. دارت جهته وطلبت منه بشويه انه يوريها القنبله. فتح دي بي كوبر الحقيبه الوقت كافي انها تشوف 8 ديال الاسطوانات موصوله باسلاك متجهه نحو بطاريه مستديره الشكل، يعني انها قنبله حقيقيه. ومن بعد ما سد دي بي كوبر الحقيبه بدا كيعلن على المطالب ديالو، واللي كانت 3 المطالب اساسيه: 200 ألف دولار كفدية، 4 مظلات هبوط، 2 أساسية وحدة احتياطية، شاحنة وقود تكون كتسناه في مطار سياتل واللي هي الوجهة اللي غادي لها. نقلت شافيز واللي هي المضيفة التعليمات ديال كوبر للطيارين في قمرة القيادة، وبسرعة اتصل طيار ويليام سكوت بمقر مراقبة الحركة الجوية بسياتل واللي هي الوجهة اللي متوجهين لها كما قلنا، واللي بدورها بلغات السلطات المحلية والاتحادية. وبالنسبة لل36 راكب اللي كانوا في الطيارة، طلب منهم دي بي كوبر باش يكذبوا عليهم ويقولوا لهم ان خلل تقني بسيط هو اللي غيخلي الطيارة تعطل انها تهبط في مطار سياتل. امر رئيس خطوط نورث ويست الجوية بدفع الفدية، وامر كل الموظفين بالتعاون تام مع الخاطف خوفا على الرهائن. طارت الطيارة حوالي شي 2 سوايع تقريبا حول المطار، بحيث ان دي بي كوبر كانت كيعطي الوقت للشرطة والمباحث الفيدرالية انهم يجمعوا له الفدية. جاو العملاء ديال مكتب التحقيقات الفيدرالية لاغلب البنوك في سياتل باش يجمعوا الفدية، وكانت معظمها بارقام تسلسلية كتبدا ال، تيشير لانه جاي من بنك الاحتياط الفيدرالي. في الساعة 5:24 ديال العشية تم إبلاغ كوبر أنه تم تلبية كل طلباته. في الساعة 5:39 هبطت الطائرة في مطار سياتل تاكوما، وأمر كوبر بنقل الطائرة لمكان حده هو بنفسه، وأمر بإغلاق جميع النوافذ ديال الطائرة
باش ما يشدوش العدسات ديال القناصة. في ديك اللحظة تقدم آلي مدير عمليات خطوط نورث ويست في سياتل يسلم الفلوس والحقائب للمضيفة ماكلو اللي بدورها سلماتهم لدان كوبر. بعد عملية التسليم أمر دان كوبر جميع الركاب أنهم يغادروا الطائرة، ومن بعدها بدأ تزود بالوقود. في ديك اللحظة طلب أحد المسؤولين في إدارة الطيران الفيدرالي عقد اجتماع مع كوبر في الطائرة، واللي لقى رفض من الطرف الآخر. وما انتهى التزود بالوقود حتى تمكنت الطائرة من الإقلاع بنجاح في حوالي الساعة 47 مساء، وعلى متنها 5 ديال الأشخاص: كوبر، طيار سكوتش، المضيفة ماكلو، المساعد ديال الطيار، والمهندس. ومن بعد إقلاعها مباشرة تمت ملاحقتها من 2 المقاتلات الحربية من نوع F-106، بحيث كانت وحدة فوقها ووحدة تحتها. ظهرت 3 طائرات أخرى جات من قاعدة عسكرية مجاورة، يعني أن المجموع الطائرات اللي كانت تابعاها هي 5. ولكن الغريب في الأمر أن حتى طائرة من ال5 طيارات اللي كانوا تابعين كوبر ما تمكناش أنها تشوفوا من اللي تلاح من طيارة ولا فين تلاح. كما قلنا تمكنات طائرة من الإقلاع على الساعة 8 مساء. مر كوبر المضيفة كلو أنها تدخل قمرة القيادة مع الطيارين. من بعد ما شافته كيربط الأحزمة ديال المظلة، دخلت كلو وسدت الباب. من بعد طلع تنبيه للطيارين في غرفة القيادة بأن الباب الخلفي للطائرة تحل. هنا عرف كل شيء بأن D.B كوبر تلاح. الطائرة تمكنت من أنها توصل للبر الأمان. تم فتح تحقيق واسع ومكثف في القضية. بداو بالطيارة ولقاو فيها أكثر من 66 بصمة مجهولة الهوية، وربطت عنق سوداء ديال كوبر، وجوج مظلات من ال4 مظلات اللي عطاوهم ليه. من بعد استجوبت الشرطة جميع اللي تفاعلوا مع كوبر شخصيا وطلبت منهم يوصفوه. ومن بعد سلسلة ديال الرسوم اتفقوا كاملين على رسم واحد هو اللي قدامكم. وعلى الفور تم استجواب أكثر من 800 شخص مشتبه فيهم، ولكن ما قدروا يثبتوا التهمة على تا واحد. بعدها تم جلب طائرات ومروحيات باش تمشي على طول الخط ديال الرحلة باش تلقى شي دليل، ولكن والو، ما لقاو حتى شي اثر. حاولوا بطريقة أخرى وهي ينشروا الرقم التسلسلي الفلوس اللي عطاوها الكوبر، ولكن بدون جديد يذكر. لم يتم تداول نقود بهذاك الرقم التسلسلي أبدا. وفي 8 يوليو 2016 وبعد 45 عاما من التحقيق، أعلن مكتب التحقيقات الفيدرالي أنه سيعلق التحقيق في قضية كوبر وإعطاء أولوية لقضايا أكثر حساسية. ومن بعد هادشي كامل اللي شفنا في القصة كتبقى فرضية وحدة هي الأكثر واقعية، وهي أن D.B كوبر مات ملي تلاح من الطيارة. قبل ما يسالي الفيديو عطينا الرأي ديالك، شنو طرا D.B كوبر حسب الرأي الشخصي ديالك. وما تنساش جيم وسبسكرايب الله الشير، كدعمنا بزاف. كان معكم خوكم صلاح، تهلاو.